منك يا ليل لو قلبي يتكلم، لو كانت تميل الرياح بما تتمنى الأرواح، ضوي عليا الدنيا تفتح كل البيبان، واللي جمال غريب لي عمره ما كان حبيب، والعب بك الزمان غدر بك فيه الأمان. لنظافة فائقة اختاروا لوشا Haute Performance، أفضل سائل غسيل الملابس في الجزائر. صح يا حسن. على سلامتك الماحي، بصح راك طولت شوية. زور يا اخي. شمي شمي ريحه الفيرما. تاني راك كل يوم تشري في الفرماج. ماشي كيف كيف زور، هذا فرماج تاع المعزه وجيبك بنين. هاكي سكينة بالك على الخبزة تاع الشعير. بيكاسيتو راهو هنا عنده ربع ساعة ويستنى فيه. شاف أنا نقيت les idoradas. وشنو؟ isoradas؟ إيه حط الحوت هذاك، حط احكم المقله دير فيها شوية زيت زيتون دوك نجي راه. ليندا. نعم. اكيد دير القهوة الطلياني هذا. لا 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 مسيو سي بيكاسيتو، انا نديلو القهوة. شحال تموتي على التقرعيج. شافاك لي. نعم. تفضل. فرماج ثاني. هاو يقول من فيرما. اي فريجيدار ومعمر. بالك من فيرما واحدة أخرى. مسكين سي محي الدين. ها موموح. نعم شاف. هاك حط الفرماج في الفريجيدار وحط الخبز de côté ديالي. سي محي الدين ملي دا la retraite شكيتو بدا يخرف شوية. ما يكونش حكمو retournement d'âge. يا عمار يقولوا le retour d'âge. Le retour d'âge اللي بيكي شعرو يدير منقوشه يلبس جين مقطع سبردينه، ماشي اللي يروح يشري فرماج بالفيرما. يا اخدم اخدم. Bellissima. Très beau tableau. Merci, monsieur Picassito. Le prix, c'est combien l'argent? De quel tableau? Celui-là, l'été indien et la demi-guitare. Monsieur Picassito, c'est pas beaucoup, hein? C'est pas beaucoup. يابا كيفاش هادي pas beaucoup؟ عباك شحال من نهار قعدت في هاد les toiles. تفضل مسيو سي بيكاسيتو طلياني. Gracias. يا خلاص كي حابة تقعد في قلنا. جيبوا قولي له 200. سهل. Monsieur Picassito 400 millions. شحال؟ كيما سمعتي يا بنتي. La faute تاعك خلص 400 مليون دوكا، والمشكل رانا نغلطوا فيها مسكينه، راهي دايرة في راسها بلي صح راهي تبيع. عبالك دراهم كنا مريحين، بنتورات، بنسوات، طابلوات، الوان مائية. أوه. انا في الاول قلت لكم ما تلعبوش مع هاد اللعب، ولو كان تفيق ما تفراش. هاد الهضرة قوليها له ليه. ايه يابا، والوقتاش راك معول تقعد تكذب عليها؟ انا قلت حتى يجيها شاري تاع الصح ولا يجيها مكتوبة. ولو كان ما يجي حتى واحد فيهم؟ T'as compris le problème, monsieur Fessous؟ Oui, j'ai compris, oui. اسمحوا لي بزاف سي محي الدين، الكوستيمات اللي طلبتهم راهم وصلوا. يعطيك الصحة سكينة، حطيهم تما صح. على السريع. إذا ممكن نقدر نعرف سي كاسيتو يقعد للعشاء باه ندير حسابه. بيكاسيتو وما يتعشاش معنا لخاطرش راهو مسافر. N'est-ce pas, voyage. Beaucoup d'avions. Je suis là, je suis là-bas, paf, je suis plus là. اسمحوا لي بزاف. زينب واش داروا عشاء؟ المنيو تاع اليوم نبداو ب soupe de poisson والبوراك بالقمرون. والطبق الرئيسي عندنا la dorade royale في التتبيله والثوم والزبده معدله، في وسط الخضرة مفصلة وداخل ال four مكسله، وبعد الطياب نزيد لها شوي زيت زيتون. نحن يا اسمحوا لي على ال retard، الطريق كانت مغلوقه، circulation كحلة. معليش لحلو، على سلامتك. هيا بصحتكم. سلمك. شوف لي. نعم. الفرماج وخبز عادي جبتهم. دوك نجيبهم لك. سكينة. نعم. ما نسيتيش واش عندنا غدوه؟ ابدا، وكيفاش ننسى عيد ميلاد السلوى؟ غدوه يابا لازم كل عام نفكروك. زينب غدوه لازم تكوني معايا، او جاي client جديد وماذا بيا انت اللي تنيغوسي معاه. صح. الحلو زينب راهي 16 pratique، ما تقدرش تنيغوسي مع les hommes d'affaires. شوف عمي راك غلط، زينب قافزه وتقدر تنيغوسي وحدها، وزيد لازم لها شوية ميدان باش تعلم. اكسور الماحي الى الحلو يقول لك تقدر تقدر. الحلو ما سقسيتنيش على بيكاسيتو. بيكاسيتو علاش جا؟ وبعث له les tableaux ب 400 مليون. هو يصرف على حسب، شوف عنده الدراهم. لو كان تشوف تصاور تاع les voyages اللي حيطهم في انستغرام، الخطرة الجاية راح يطلع le prix. وعلاش طلعي له يا بنتي وانت بخصوص الدراهم؟ يابا وانا علاه les tableaux تاوعي غاليين. علاش يابا غادك؟ ما غاتنيش. خلاص البوراك هاك دياولي ما كليتهمش. تفضل مسيو سي الحلو. بديعه خلاص نرجس مدت له البوراك ديالها، رجعي هذاك. خلي ما ناكلش الزيت وزيد الليلة واحد يدير ريجيم. عمي نحلو جابك ربي، هذاك اليوم تعرفو. استنى يا حسرة. دوك ما لاباش est-ce que نسيني له bon de commande ولا نزيد retarder له شوية ولا تلفت لي. يا الحلو هادو شحال وانت مسؤول على الشركات مازالك تجيب لي les dossiers باش نفيريفيهم. بصح انا ماذا بيا يكون على بالك بكلش وتكون à jour في كاع واش وصالي في الشركات. الحلو اخي انا عمك. ايه على بالي. شوف الحلو راني تايق فيك، على بالي بلي الشركات هادو كامل تعرفهم خير مني، والحاجة اللي تصلح ديرها هي البوبون وما تشاورنيش. هيا وقت الصياده. عمي بالعقل على الهوايش تاع الغابة، وماذا بيك تصيد الجرين sauvage ماشي تاع l'élevage. واش حاب يقول؟ لا لا والو، وصيتك برك، كملتهم كاع. هاي مسرجيه سرشم اللي ضربو ما يبقى فيه غير الريش. حبيت ريشني منور حبط خو. هاك وقول سي محي الدين اخطيكم من الرنب وصيدونا شوية حجل شحال بنين. هاوليك هاو جا قولها له ليه. واش يقول لي؟ قال لي حسن قول سي محي الدين نصيد لنا شوية حجل، قلت له قولها له انت. منور. واش رايك في الغزال؟ ايه pourquoi pas. خلاص غزال. هاي صحة. هاي يا حسن هاي. الو يه هاي تنسى العقل كان سريك والزواج غارة. راني مليح كيما راني. ها؟ لا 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 خاطر خاطر اجي اجي خلاص خلاص اقلي هذا خدام. ساغ l'anniversaire تاع لاله سلوى. OK هيا ومن بعد نعاود لك. ها سلمي على خالتي يمينه. سكينة واش هاد الفاكهة كامل؟ قاعد تحلي طابله في ال marché. لا زينب ولا نرجس هما اللي طلبوها. بصحتهم. يسلمك. ضرب الفاكهة على قلبك يا منور، اضرب. واش راكم تشوفوا انتم؟ انا موجدين كل الشيف، انا نستناو فيك برك. يخفوا راح الحال. نرجس شفتي مناقش اللي شريتهم سلوى؟ بزاف شابين. عندي بزاف ملي كومونديتهم، زعما يعجبوها. قولي عجبو يماها. كيف كيف؟ بصحتها تستاهل ما اكثر. القهوة تاعك لاله نرجس. يعطيك الصحة. لاله زهور راهو جا الخياط جديد. صح راني ماجيه. مازال كيما حط الطابلو نعم بالي كملتيه؟ حتى انا عم بالي كملتو، بصح كرافطه تاع الحلو ما كانتش عجبتني، قلت نعاودها له. عندك الحق، هاد اللون هو المخير. دوكا على جال حبه بوراك درتي كاع الحكاية. ياك نرجس بنت عمي. زوج حبات ماشي حبه، وزيد شحال من واحد تزوج مع بنت عمو. اي والله الحلو. انا ما زدتش نستنى اكثر، دبر راسك، خصك كل يوم تقولهم على الخطبة تاعنا. بصح اليوم l'anniversaire تاع سلوى، كيفاش راح نطبع حكايتنا في الوسط؟ فهميني. قلت لك يكونوا كامل ملمومين نقول لهم، قول لهم اليوم. علاش ما نستناوش نهار العيد؟ ياك يكونوا كامل ملمومين بين حبه بقلاوه وصحة عيدكم، نطبع حكايتنا في الوسط. الحلو واش كاين بديع؟ تقولهم ولا ما تقولهمش؟ قولهم. صح. الحلو ما خصك والو مسيو سي الحلو. يعطيك الصحة بديعة، الخير تروحي لخدمتك. يسجيك وليدي. شوف لي مع styliste جديد باش توجدوا ال contrat ديالو. مرحبا بك، تفضل. يسلمك. خالتي صور. قلت كي تكونوا العشية ملمومين عندي واحد الخبر يخصني، إلا ما نقلقكمش حبيت نقوله لكم. راني فهمتك وما تقلق حتى واحد، بالعكس رايحين كامل نفرحوا. سمعتي؟ الحلو. ايه اما لا ما رايحينش نحكوا الحكاية كامل قدام براني ومن بعد. واسمك؟ يسموني ريان، بعيطوا لي فيرزاتشي. شنو؟ هذا واش كان فاكهة؟ هذا كامل ما قنعكش. الفريجيدار فرغته حتى دار لي اكلي الملاحظة. هما كي ياكلوا فاكهة معليش، وانا كي ناكل يدير لك اكلي ملاحظة. لكم ماشي شوية نقول لك رجعوه له. خلاص درك نرجعو. يعني نهتر طريق، تعرفيني قلبي بيض. شوف شوف شكون اللي جا. لاله فضيلة مع راجلها. درك نروح نخبر لاله زهور ونجي. Darling حمر وجهك كيما وصيتك على عمي محي الدين باش يسبونسوريزي لي المسلسل. نقول لك حاجة، سنة ديكابريو يشك في روحه. ان شاء الله. بصح علاش ما تهضرش معاه انت اخي؟ انت تعرف تهضر. ماشي كيف كيف، انت يا بنتو، انت حلي لي طريق وانا راك فين ندخلوا في زنايق. لاله زهور، كنت جاية عندك. خير؟ لا فضيلة جات. هذا وين طولت سكينة. نعم. حبيت نسرك في خبر. سرك في بير. الحلو طلبني في نرجس. ها؟ وطلبك طلبك خلاص؟ لا ما طلبنيش، بصح معنا ليه وراح يخبرنا كامل في l'anniversaire كي يكونوا ملمومين. وعلاش راكي ترمشي ما فرحتيش؟ اسمحي لي بزاف، ساعات ترمش من الفرحة. وزيد نرجس كي تتزوج تروح وتخلي الدار فارغة. بصح قلت لك بلي حتزوج معاها الحلو، ما عندها حتقعد تعيش معانا. ايه صح نسيت، اسمحي لي بزاف والف مبروك مسبقا. الله يسلمك. يا اخي سكينة يا اخي. توحشتك آية. أنا تانيك توحشتك، خموس عليك كبرتي الله يسجيك. هبلتني فلفلة ملي تنوض وهي دير في الزبايل. لا سلوى بزاف عاقلة، ولا واش قالوا نرجس؟ لا عاقلة. عمي محي الدين والحلومة مش هنا. المحي راح يصيد والحلو مسكين كلاتو الخدمة. جمال نشوفك في مسلسل هذا رمضان. Oui, rôle principal. Deuxième saison تاع الحبطه. يا خا جمال بعد الحبطه راني نخمم، مازال ما ديسيديتش. المهم يمدوا لك الهضرة هاد المرة، على خاطرش العام اللي فات شفناك juste برك. ماشي خالتي، صرا problème في المونتاج، كوباوني ومن بعد نفهمك ديكابريو ما يديهالوش هاد العام ولا لا سطاطا. تفضل شاف، طلبتك بقهوة. يعطيك الصحة بوبوح. ماشي شباب الكاطو ديالي، شوف شوف. يعطيك الصحة شاف. شافك ليه؟ على سلامتك سي محي الدين. سلام علي، خف بلاطو خف. شحال تقال على بالك هادو باش صيتهم شيبوني، surtout هدايا. تهلا كل مهني سي محي الدين، ندير لك recette تاع الكنين jamais كليتها في حياتك، وشوية زيت زيتون. ربي يعاونك. في الامان. يا عمار واش راك تسنى؟ ادي نقيهم. ما بدا يصيد سي محي الدين jamais جاب الكنين مضروب بالرصاص، كل شاري عند ال boucher. سي محي الدين يدير واش يحب، اذا قال لك صيدهم سيك صيدهم. دوكا بالرصاص ولا بالفلايش هذاك الشيء ماشي شغلك. Déjà جيب انا ندير نقيهم. بديعه. نعم. كملي la déco تاع les cupcakes. خفي. عمار اروى عاوني، ما تقلقش خلاص، من اليوم واحد ما راح يزيد يهضر معاك وراح دير واش تحب. Voilà حتولي directeur تاع حقوق الانسان. لا الحلو اليوم راح يقولوا مع الخطبة تاعنا. خلاص c'est décidé tout. بديعه تاع بكري خلاص، راح نولي انا مدام لاله زهر ونديرك l'assistante تاعي. مالا نولي سكينة تاعك. اسمعي، ربي يستر اليوم. لاله زهور قالت لي سي الحلو اليوم يعلن الخطبة. من حقه ومن حقي. مع لا نرجس. شكون؟ راهي تنوم. ولا هي تنوم، انت راكده في سبع نومه. شوفيه يوضح لنا الرؤية. اياكي تعرف لاله زهور اني انا على بالي بعلاقتكم. اللهم اني بلغت. رجعي لخدمتك. واش qui se passe بديعه؟ بصح مازال حتى واحد ما على بالو. الحلو اوه بالعقل، هذا خبر يفرح. بنتي سلوى راحت ريحه ريحه بنتي واحدة، الله يبارك. ها. عيد ميلادك اليوم. واش عمي محي الدين لاباس شوية؟ طام يا واش كاش افلام كاش سينما؟ انا معاها ان شاء الله وحده وحده، راك تعرف ماهيش سهلة. يابا ما تقوليش زدت صيت الجنان. معلوم بنتي، باباك spécialiste يا اخي. تعشاو معنا اليوم. طليت لي على قلبي. يابا جمال حب يهضر معاك. هاو قدامي، هضر شبيك. ماشي شوف عمي محي الدين، شغل شتكي، شغل حبيت نقول لك محسوب راني حشمان عرفتك كيما. معليش وليدي، كي تروح لك الحشمار وعدر معايا. جمال ما ديرش على عمك، على بالك يحب يقجم. قجومي. نحن نوجد ال cadeau تاع سلوى نسيتو كاع. بديعة واش كاين غير الخير؟ تقدر تفهمني واش راه صاير يا مسيو السي الحلو؟ راح تلبس مليح باش العشية كي نقولوا مع الخطبة تاعنا نكون حاطه. يا مدام لالا زهور قالت لساكنه بلي راح تخطب مدموزيل لالا نرجس. خالتي زهور قالت هكذا؟ واش هبلت هذه ولا ما قلت لها كاع شكون راح نخطب؟ بصح راح تخطبني انا. راكي حابة تهبليني. شوفي ما كنتش حنوري لك واش شريت لك، mais كي ولات هكذا ضربتك بخاتم، ما نقول لك 18 carats، ما نقول لك 19 carats، المهم مقلب les carats. تحير. حكيت لي كلش خالتك زهور. واني فرحان بك، نقول لك من دوك اني قابل d'avance. شوف عمي عندي حاجة خفيفة. ما خفيفة ما ثقيلة الحلو، ما تخافش ما شرط لك والو. بصح انت زردي ما فقت لكمش كي انت كي هي. ماشي عمي شوف انا دوك. الحلو راك حاطه la classe، امور راهي ماشية الحمد لله لهاد الساعة الحمد لله. عمي محي الدين هذاك الشغل اللي قلت لك عليه قبيلة تاع باش تسبونسوريزيني في مسلسل. راحت لك الحشمة. راحت. شوف طب دوك l'anniversaire تاع بنتك ماشي وقتها. ها شوف مع الحلو، ها حاكم كلش. هيا الحلو طلع فيها ستاطام. سمحوا لي زور. ça va لا الحلو ça va لاباس. ان شاء الله هذا العام rôle principal. راح تشوفني ملي تبدا الحلقة حتى تخلص ويعاودوني في السحوره. Bien bien bien. شوف نقول لك حاجة، دوك نشوف مع عمي محي الدين ونقول لك. بصح دوك كنت واقف مع عمي محي الدين قال لي شوف مع الحلو كيف. كاينه غابت لي هذه. اليوم وشنو؟ نرجس وش بك؟ ما بيا والو. هذاك هو حبي، سلوى راح تطفي شمع ولا نستناو فيك انتي. اني جاية. بنتي يا بنتي مم العيان، يا عمارة بيتي تعيشي في الأمان، يا عمارة بيتي تعيشي في الأمان. إن شاء الله يا سلوى سعدك يزيان، ويبقى بك قلبي ديما فرحان. بنتي يا بنتي مم العيان، بنتي يا بنتي مم العيان. هيا 1 2 3. كل عام وانت يا اختي. الله يسلمك. العقوبة ل100 سنة ان شاء الله تكبري في عزنا. خموس عليك. يما انتي قطعي الكاطو. قبل ما نقطعوا الكاطو لحلو عنده حاجة حاب يقولها لنا. شكون انا؟ ايه. هيا واش حشمت؟ ما حشمت ماشي، لا حشمت. هيا الحلو قول. يهدر الحلو. حبيتني نخرج باش تقولها؟ ماشي حبيتك تخرج، انا قلت اليوم l'anniversaire تاع سلوى خلي بالك. حبيتني انا نقولهم؟ لا خالتي زهور c'est bon انا نقول. راني حايب اليوم. سي محي الدين واش بيك نضرب غير خير؟ واش صرا؟ والآن بريل antibactérien الجديد يقضي أيضاً على أصعب الدهون. فات عليك وراح انساه والبال يرتاح، هي هكذا الحياة.